في صحتي، ما بقيت كنديها في الرياضة ديالي، بدلت حياتي، درت كل شيء باش نكون مرضي مراتي، ولكن مراتي ما رضاتش بيا، سمتني خايب، رجعت فيا بزاف الحوايج خايبين، وانا ماشي هكذاك، قسما بالله ما هكذاك. داكشي اللي شفتوه دموعي واي حاجة كتشوفوها بصح حقيقية. وانا قلت لكم غادي نبقى نتحدى في السوشيال ميديا حتى الناس تعرف بان انا يا دموعي ملي كينزلوا دموع حقيقية، وعمرني ما كذبت. وملي كنزلهم حيت كيكون فيا واحد الغضب خايب، كنقول اللهم ينزلوا دموع ولا ندير شي. ملي كينزلوا حقيقيين، كنقول اللهم ينزلوا دموع ولا ندير شي حاجة اللي ندم عليها، لانني انا كنتعصب. وفهمتوا، راك نتوما عارفين، الناس اللي عارفين مرض السكري وعندهم والديهم وعندهم خوتهم وعندهم اكيد عندهم شي واحد في العائلة وعارفين الظروف ديالو اللي كيمر منها وداك الشيء. يعني كنحاول ننزل دموع احسن من غوات، احسن من نتعصب، لان ما بقاش هنا سلل ليا الطاقة ديالي، سالات الحياة ديالي vraiment بدات كتدهور، كلشي ما بقاش هو هذاك. انا كان كيسحاب ليا وكنقول واخا تدهور واحد الوقيته غادي تنتج واحد الوقيته واحد الحاجة زوينة، mais لقيت الانتاج كله ماشي في صالحي. انايا كنحفر وكندمر وكندير كلشي، ولكن الانتاج نهائيا ما كانش في صالحي. على هذا قررت باش انني ننسحب من هادشي هذا وصافي. انني وصلت كوميساريه هاد المرة، المرة الجاية نقدر نوصل للقبر، المرة الجاية نقدر ندير اصلا بزاف.